الناس المتكبرة والشالة خشمها والرافعة روحها وتلمس ايديها هيك من بعيد تلمسك. تعال تعال سمعوا عن المياحة شو يقول. كمل الفيديو الى الاخر، حط لايك ومتابعة واكسب دور واسمع عن المياحة الشيخ شو يقول. ما يتكبر على الوادم، ما يسلم على الناس بطرف اصابعه، مو متكبر. والله على ابو شني عنده مثلا شهاده، لو عنده شهره، لو عنده اسم. ذني بيش كيلو ذني؟ الله ما يقلب ذني. الله يدور الناس الشني تنزل تتواضع. شوف، قوانين الله تختلف عن قوانيننا. قوانيننا الانسان من يصعد الناس تصعد وياه، تقول فلان صار الصعده، هو يصعد والناس تصعد. قوانين الله بالعكس، كل ما تنزل روحك الى شو يسوي؟ يصعدك. بالعكس، احنا فلان كان ما حد يعرفه، صار عنده منصب، الناس باوعت عليه، صار له قيمه، لان صار عنده منصب، صار عنده علم.